السلام عليكم ورحمة الله. انتم تحركوا شماسيين. اليوم ما شباب هناك مقطع جديد بتعلم يا شباب عن قضية تقطيع الانترنت عن الشعب الموريتاني، ويا للاسف الشديد لا نعرف القضية كاملة بالتفاصيل وشنو هو السبب. يا غير سابق نبدا المقطع يا شباب، فجرنا زر لايك، والناس اللي يشتركوا على القناة تنزل تحت اشتراك، ولا ينقص فاصل قصير وبعد الفاصل نبدا الفيديو وبسم الله. اول شيء يا شباب اعطونا كاملين نطلب من مولانا بالرحمه والغفران وجنه الرضوان شهدائنا الابطال اللي توفاوا هذه الايام، الله يرحمهم ان شاء الله برحمته الواسعه. بالنسبه لقضيه الانترنت وهذه القطعه اللي معدله لها اللي ويا للاسف الشديد عاد لها 6 ايام مقطوعه، ولافتنا صراحه قدينا نعرفوا اين ترى هي ترجع، ويا كانها اصلا هي ترجع من الاساس والله ما هي راجعه. هذا من الظلم يا جماعه الخير ومن التهميش ومن الخزو ما يعدل لاي شعب في العالم ويسكت عليه يكون الشعب الموريتاني اللي نحن هذه الحاله اللي فيها ضرك ما دايرنا فيها شيء يكون علنا ما لنا شعب اطلاقا. هذه حقيقه لابد من تعرفوها يا جماعه الخير. نحن في اي سنه وفي اي قرن وفي اي زمن يا اخوان هذا غريب وعجيب، الانترنت تنقطع عن الشعب والشعب ساكت ما يتكلم ولو سب واحده. طبعا في فيديو من اراء الشعب الموريتاني عن قطيع الانترنت، ذاك اللي عاد تبقوني نعرض لكم ونتكلم عنه اكتبوها لي تحت في التعليقات. اليوم ماني عارض فيديو لا نتكلم انا وشوف عن قضية قطع الانترنت. في ياسر منكم يقعد يقول لي محفوظ هذا الفيديو تأخر، والله ذنبي والله اللي تأخر، والسبب علني انا اصلا ما كنت قاعد نبقى نتكلم ينين ترجع الانترنت. قولوا لي الصباش بيه اللي انا متضامن مع الشعب الموريتاني وخصوصا الفئة الفقيرة، الفئة المهمشة، الفئة المظلومة اللي انا منها واللي تتابعني كاملة واللي بالحقيقة نتشرف على انهم يتابعوني كاملين. والله الا متوحشهم ونبقيهم ولا خالق شيء اغلى علي منهم، والله مولي الناس اللي بالخارج. على العموم صراحة المسألة زادت عن حدها، الحمد لله اللصوص المجرمين المخزية نقبض عليهم وذاك بعض اللي يخلق فيهم كامل انتم ما تعرفون. ولحد اللحظة الانترنت مازال مقطوع، ما عرفنا قدينا نعرفوا امتى لا يرجع ولماذا اصلا تم قطعه من الاساس. يا شباب انا نبقيكم تجاوبون على هذا السؤال، هل هذه الشرايك السيئة شرايك الخزو ما تلوموا وشنقتل يرسلوا لكم رسائل اس ام اس على الانترنت لا ينقطع؟ والله ما رسلوها لكم. اذا عادوا يرسلوا لكم بها رسائل اكتبوها لي تحت في التعليقات فياكم عود عارف. المهم على رسائلهم من قلتها ما هي مهمه صراحه. هذا اللي معدل للشعب الموريتاني يستاهلوا من ناحيه ومن ناحيه ما يستاهلوا. يستاهلوا لانه هو راضي بذا كامل وساكت ولا فيه مظاهرات خلقت. يا اخوان انتم قد شفتوا مده تنقطع عن الانترنت بهذه الطريقه وبدون مولي اي سبب، انتم مدرك لا تقولوا لي السبب هذا المجرمين وكذا بس فيض ما يحق. لو كان السبب هذا المجرمين اقسم لكم بالله تعود الانترنت رجعت لكم يامس في نفس اللحظه اللي تم فيها القبض عليهم وتم كسيرهم. يا غير بدي هذه المسألة ما هي واضحة وذا الانترنت ما هو مقطوع ابدا بهذه الطريقة. عاقب ذاك اللي هم المجرمين من اعثر عليهم، ما اعثر عليهم الصنادرة، اعثر عليهم مواطن موريتاني وخبر بها العمدة والعمدة خبر بها الصنادرة. معناها على ما في اي شيء لا يخلق بدون المواطن الموريتاني. قطيع الانترنت جوتوه في مقابل هذه المسألة، ولذاك السبب قالوا هم ما كذا وما كذا وما كذا. لحد اللحظة الانترنت ما بترجع، وهذا لا من اللي اكد لكم على المسألة فيها لعبة وهم قاعدين يلعبوا عليها، وانتم تستاهلوا هذا كان به اللي ساكتين وراضين بهذا من الظلم والمحقرانية اللي معدلكم اياه للاسف الشديد. يا جماعة الخير الانترنت في الزمن اليوم عاد لا كيف الوكيل والشراب، لماذا ينقطع بهذه الطريقة وبدون ملي اي خبر يسوى شنو الا مدة تم قاعد اوتوف قال له قط والانترنت مقطوع وفات الاخبار ولا فيهم اللي فتره محدده اللي تم مقطوع فيها ولا في فتره زمنيه قالت لي يرجع فيها. الانترنت تعرفوا علنه عاد لا كيف الوكيل والشراب، الناس ما تقدر تصيب عنه لحظه ولا ساعه والناس تشتغل عليه. وش لين نقول لكم قاعد ما يوفوا ولا يصحى. يا اخوان افهموا على الانترنت ما ينقطع بهذه الطريقه. عاقب ذاك مولي يعني عاد لا ينقطع يارته ينقطع عن الناس كامله، ما ينقطع الا عن الفئه الفقيره، الفئه التعبانه، الفئه اللي ما عندها باش تشتري راس مبرايه بس قال تمشي وتشتري ويفي. يا ناس اتقوا ولا نخلوا عنكم الظلم. عاقب ذاك مولي انا لا نطرح عليكم عدة أسئلة ونبقيكم وتجاوبون عليهم. هو ذا الانترنت السبب اللي مقطوع عليه شنو هو؟ إذا عاد فيكم حد يعرف الجواب يجاوبني، لا تقولوا لي هذول المجرمين اللي فروا من السجن وكذا زفيط، لأنه لو كان مقطوع على ذاك السبب يعود الانترنت رجع لكم بنفس اللحظة، غير ما هو مقطوع على ذاك السبب نهائيا. السؤال الثاني أيمتى لا يرجع الانترنت؟ وهل لا يرجع أصلا من الأساس؟ والله ما هو راجع. السؤال اللي عاقب ذاك هل هذول المواطنين اللي خسروا لا يعوض لهم عن هذه الخسارة؟ والله ما هو معوض لهم، والله ثم والله انا بعد اللي اكد لكم من هذه اللحظه
ان ما فيهم اي واحد لا يعوض له نهائيا. تعرفوا الصل لماذا؟ لان موريتاني دوله قائم عليه لا ظلم ويا للاسف الشديد. هذه حقيقه لابد ان تعرفوها. لا تقولوا لي الشرايك خسروا، هذو الشرايك ما يخسروا، هذو الشرايك ما يعرفوا يكونوا السرقه المواطن الموريتاني، ولذلك استغناوا نوع من الغناء اللي لا خلاه الانترنت مجاني سنه كامله ما يخسروا اطلاقا. معناها على ما في اي شيء خسرهم. عاقب ذاك اللي هم معدلين اتفاقيه مع الحكومه الموريتانيه والدور تعوض لهم عن كامل. الخسران هو المواطن الموريتاني ويا للاسف الشديد. وحدين خسرت اعمالهم نهائيا مسيكنين ولا تلي عندهم شيء قدروا يعدلوه. عاقب ذاك اللي في مسألة كنت تعودوا ما انتبهتوا لها وانا هو اللي ننبهكم عليها. ذا الانترنت ما انقطع في نهاية الشهر، ذا الانترنت انقطع يوم 7 والله يوم 5 في ذا الشهر اللي نحن راك ماشيين فيه، وراعي الشهر اليوم فيها 12. معناها على المسألة يا جماعة الخير واضحة. هذول الناس قاطعين الانترنت بداية الشهر وتوف ولا هم راجعينه ولا ياكلوا فيها اموال الناس. في ياسر من الناس في على خدمات شهريا، وفي واحدين هم اللي كانوا دايرين خدمات نفس اليوم اللي انقطعت فيه الانترنت وانسحب ذا كامل، واذا كامل لا يستفيد منه الا شرايك الاتصال اللي يعطيهم منه ان شاء الله المحور وازعاف. والمواطن المسكين ما هو لا يجبر تعويض ولا هو لا يجبر شيء يسوي شنو. في قصه واحده منكم يقول لي محفوظ كيفاش الشعب الموريتاني لا يعوض له عن هذا قطيع الانترنت. والله اللي اقول لكم انا المساله سهله وبسيطه. هذو شرايك الاتصال يالتهم مباشرة اليوم اللي رجعوا فيه الانترنت يخلوهم مجانيا الشعب الموريتاني كامل. كيفاش؟ كيف تعلن هذا الانترنت اليوم هذا عادلوا 6 ايام والله 7 مقطوع. يعني رجعوا الانترنت كيف ما نقولوا اليوم يالتهم يخلوه من اليوم ماشي الى 7 ايام مجانا للشعب الموريتاني كامل، وبهذه الطريقة يعودوا عوضوا لهم نوعا ما شوي. واذا عادوا هذه المسألة ما هم معدلينها يالتهم يعدلوا لهم اللي قالوا زيادات، يعدلوا لهم زيادة تعود لباس بيها وتعود الناس تدخل كريدي وتستفيد من هذه الزيادة. بهذه الطريقة يتم بها التعويض للمواطن الموريتاني. يقول هذا ما هو لا يخلق مان الله هم ذاك يقبضوا النت ورجعوه يدور يحموا عليهم ويدور يتموا يسحبوا كريديهم وش لا نقول لكم قاعد يدور يرجعوا هاي الخسارة كيف ما يقولوا ما قاعد ما يخسر يدور يرجعوها بخلال ساعة ورمشة وثانية ودقيقة. يا جماعة الخير كافوكم من الظلم تقاوموا لنا، خلوا عنكم هذا اللي بحلي فيه، هذا ما يتوسع كونكسيون ما ينقطع بهذه الطريقة. عاقب ذاك مولي إن عدتوا لا تقطعوه اقطعوه عن الناس كاملة، اقطعوه عن موريتانيا كاملة، هذا ما يتوسع. يا غير ويا للاسف الشديد موريتانيا كيف ما تعرفوا دولة قائم عليه الا الظلم، والظلم ما تقد مدة تقوم الا معاه قائمة نهائيا. ظلم ظلمات يوم القيامة يا ناس، يا ناس تقاوموا لنا وخلوا عنكم الظلم. رجعوا ذا كونكسيون لهذا الناس مساكين اللي انتم ما انكم عاطينهم عمل ولا انكم عاطينهم مياه ولا انكم عاطينهم كراه ولا انكم امنينهم ولو سبوا واحدة. على الاقل بعد الانترنت خلوا لهم يا اخوان. اقسم لكم بالله موريتانيا هذه اللي فيها نوع من كبت الحريه ما هو فادي ما قطش ابدا. مد توصل لدرجه اللي ينقطع عنها كونكسيون ينقطع يا اخوان. كونكسيون اللي ينقطع في بلدان ثانيه دقيقه مدة تسكت به. اللي تعرفوا شنو عندها حدائق تمشي تستراح فيهم وعندها نزهه وعندها موريتاني لا يمشوا منين. انا مسوي لكم اهل الواكشوط لا يعدلون ما عندهم كونكسيون، ما في اي حديقه ولا في اي نزهه ولا في استراحه ما في شو شنو. الناس لا تم قعدته يا اخوان. هذا اقسم لكم بالله اللي غريب وعجيب وتوف. موريتانيا هذه والله ثم والله ما هي دوله، والله ما هي دوله. بقيت توصى والله كراشوها. هذه غابه يا جماعه الخير القويه وكره الضعيف ويا للاسف الشديد شي ثاني ما هو خالق. هذه مسألة لابد ان تعرفوها وتديروها في راسكم. وقضيه الانترنت ما فيدنا عنها اي خبر يسوى وشنو. انت لا يرجع يكانوا لا يرجع يكانوا ما هو راجع لما نعرفوا له شيء يسوى وشنو. نعرفوا لا لان هذا شرايك الاتصال هم المستفيدين من الكامل وهذا ما يخسروا اطلاقا. والحكومه مستفيده مولي من هذا. لا تقولوا لي الحكومه خاسره الصفيط، الحكومه ما تخسر قاع. ذي الحكومه اللي عندنا ما تخسر نهائيا. وشرايك الاتصال ما يخسروا والله ثم والله ما يخسروا اطلاقا. يا اخوان هذو اللي كانوا من الفضه ما هو شيوخ ولا يسحى. معناه انهم اذا قعدوا دورك ولا تلاقوا يشتغلوا قاع ما يخسروا ولا يفقروا ولا يموتوا. ما نبغي نطول عليكم يا شباب. ما عندنا يكون نقول لا حول ولا قوه الا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الظلم ظلمات يوم القيامه يا ناس، يا رب ارفع عنا الظلم. وهذا يا شباب كان هو الفيديو. ان شاء الله ما نكون طولنا عليكم وان شاء الله تكونوا استمتعتوا بشوفكم بهذا المقطع. شاركونا اراءكم يا شباب عن الفيديو وقولوا لنا يا اخوان انتم ايش تقولوا في قضيه قطيع كونكسيون عن الشعب الموريتاني. هل انتم شايفين عندنا مساله ما فيها شيء والله شايفين على ياسر من الظلم وكبت الحريه؟ شاركونا اراءكم يا شباب تحت في التعليقات واضغطوا على اللايك واشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله.